هذه الشيلة مهداة للأخ الغالي عاصم فواز الحجوري، مهداة من الشاعر بلال العمري، ومن الإعلامي يوسف الجحدري، والمهندس أبو بكر الحميدي. كلمات الشاعر بلال العمري، أداء المنشد أبو حرب الجبير. كن يدهس المطر يوم تهل مزونها، كفها اليمنى سحاب تروي هموم العسير. لولا ما حصير في قال يلا بعونها، مدته معروف بها كأنها السيل الغفير. مدته معروف بها كأنها السيل الغفير. تبرق المزنه قصيد تستاهل بالحونها، تجعل الشاعر يظرف من القاف الوفير. في ثناء شيخ القرآن تستدبر كونها، اقلعي القافية واحملي عبق العبير. اقلعي القافية واحملي عبق العبير، واحتوي عاصم تراه للقوافي امتمنها. نجل فواز بن محمد راعي الوصف الكثير، سبعة عام يا أمان العرب وحصونها. الحجوري لا وقف وقفته وقفة أمير، الحجوري لا وقف وقفته وقفة أمير. كني يدهس المطار يمتهل مزونها، كفها اليمنى سحاب تروي هموم العسير. لولا ما حصير في قال يلا بعونها، مدته معروف بها كنها السيل الغفير. مدته معروف بها كنها السيل الغفير. كل مجلس سيرته الزحل يطرونها، فعل هذا الصيرمي ما فعلها اكبر كبير. لو بيد المالية بيشح مخزونها، من يخاوي ذا المجيد راح فور الهاسير. بالوفاء عد القصص القديمة لونها، يحترم قدر الكبير ويحتفظ بحق العشير. الأخوة في دمه بايمت من دونها، سعد من خواقيا عاصم الوجه المنير. خانها الله يا الوفي خوتك من خانها، ما يخونك غير من خان أهله والجوير. ما يخونك غير من خان أهله والجوير. لك مكانه غالي بوسط عيني ونونها، عيني ما يسكنها غير كل مقدام ضبير. مقصدي حفظ الوفاء والوفاء مضمونها، عاصم اللي بالوفاء مع شهيقه والزفير.